بغيتي خاتم en diamant وما بغيتيش تفوتي 6500 درهم؟ اليوم جبت لك جوج من احسن les modèles واللي داخلين في هذا ال budget هذا. Le modèle الاول un solitaire واللي فيه un serti invisible، يعني انه كيبان بحال حجره وحده من بعيد، كامل serti en diamant rond brillant. هذا le modèle كيتعتبر un classique، ومن ناحية الصح ديالو massif، يعني انه صحيح بزاف، وفي اللبسه ديالو كيجي طالع، يعني انه ممكن تزيدي معاه une demi-alliance واللي غتجي معاه زوينه. وهذا le modèle كيبقى غير ب 6500 درهم. Le modèle الثاني حتى هو فيه des diamants ronds brillants، وهو على شكل marguerite، وفيه حتى هو un serti invisible، يعني انه كيبينو بحال حجره وحده. هذا le modèle حتى هو massif وصحيح، وفي اللبسه ديالو كيجي هابط اكثر من الاخر، ولكن في العرض ديال l'anneau فهو عرض من الاخر. وهذا le modèle حتى هو كيتعتبر من les classiques وكيبقى غير ب 6500 درهم. Donc الا بغيتي ت commander واحد من هاد les deux modèles، ما عليك الا.